الله أنزل لنا القرآن يهدينا على النبي الشفيع الرحمة المهداة محمد المصطفى من قد بعث فينا صلى وسلم عليه الله من ولاه. قرآن من علة الأمراض يشفينا يسعد به من تعلمه ومن قراه، نور من الله يرشدنا ويحمينا من الضلالات، أما من تركه تاه، ومن تمسك به يحيي به الدين، وكل قلب دخل فيها الكتاب أحياه، من يحفظ الذكر خير الناس يفتينا، فكل شيء مفصل في كتاب الله. هذا الكتاب كتاب الله يحيينا، فأنهلوا من معين الذكر والفرقان في مركز سرى رسول الله التحقوا، تعلموا فيه علم الدين والقرآن في مركز بارك الله مسيرته بالخير واليمن ثم البر والإحسان. اقرأ تعلم كتاب الله أتقنه تسير بين البرايا صفوة الإنسان. يا أيها الناس من أقدس مهمتكم تشجيع أبنائكم في طاعة الرحمن. أعزنا الله بالقرآن واكرمنا والذل في غيره. يا أيها الإخوان لقد أقمنا لذكر الله دار تقن لحفظ قرآنه في منطقة خولان، فسارعوا أيها الآباء والأخوة لحفظ قرآنكم يا أمة الإيمان. نسأل من الله سبحانه يوفقنا لكل خير يفيد الناس والبلدان، فنشكر القائمين اللي تربينا على جميل بأيديهم وأهل الله، ثم الصلاة على من قد بعث فينا محمد المصطفى الرحمة المهداة والآل وأصحابه الأطهار. صلينا على البشير النذير النعمة المسداة